اليوم زوركم. اليوم تحدي بين رينا، hi رينا، وعلي. hi. قولكم مين حيربح؟ ما بدها شطارة، هاي لعبة حظ اليوم. حضرت المكونات أنا هون: موزاريلا، جبنة، لبنة، فطر، فليفلة حلوة، رب البندورة، بقلة، بندورة، ذرة، زيتون، بسكويت، حمص بطحينة، حر، حامض، شيبس. التحدي هو هون بهيدا موجود من كل نوع من اللي عديتهم ورقتين. كل حدا من علي أو رينا رح يسحب 10 وراق. شو بيطلع لهم مكونات بهال10 الأوراق بدهم يحطوهم بالبيتزا، وهن وحظهم بقى، اللي بتطلع بيتزته أطيب هو اللي حيربح. اسحب بالأول هلا. أنا أنا. إيه خلص، لعبوا حجرة ورقة مقص وبنشوف من أول شي. يلا. حجرة ورقة مقص. هو فاز. يلا علي. يلا. يلا علي. غمض اسحب أول ورقة. تحت. ورجيني. بندورة. ايه والله حظك، يعني ها بدل أخف من غيرها هلا. لا. هي البندورة. يلا علي. بحب البندورة. حط، ما تكتر. حط البندورة. دور رينا. اسحبي رينا. بدي هاي. يلا. يخرب بيتك محر انتي. يلا يلا رينا، محر كيفت، بتموت على الحر، من عشاق الحر رينا. انتي بدك تاكلي هالبيتزا كلها هلا. يلا علي تفضل. فليفلة. كل هدول المكونات علي ما بيحبهم. يلا حط، يلا حط، خليني أعيد. يلا حط. يلا رينا. دي هاي موزاريلا. يلا حظك قوي. بدي احط قد ما بدي. الموزاريلا. بلا بدلفي، بدلفي ممنوع تحطهم كلهم بلا رينا. يا أمي، ممنوع. بس خلص، بس بس. يلا علي اصحاب. مغمض عيونك ليش انت شايفهم؟ زيتون. ولا مكون علي بيحبه عم يطلع له، ولا مكون. حط زيتون. حط زيتون. شكلها بيشبه كل شيء الا البيتزا. هلا تبعي بتجنن، ما انت تبعه. هلا هلا هسه بيطلع له. هلا كم مكون صرتوا ساحبين؟ اثنين. انا ثلاثة. وانت هيدا الثالث. يلا رينا اسحبي ثالث مكون يا رينا. دي هاي. لا حامض. يلا عصري حامض، عصري حامض. يلا حامض هلا بتطلع حامض. بس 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 كثير. المكون الرابع. يلا علي. اصحاب يا رب. هو بيقرا لي. بندورة. علي شو رح تطلع تبعتك بيتزا البندورة. ما بدي، ما بدي. والله يا جايز صراحة علي انطمز وراح وما عاد بده. تالا طبعا كيفت وهي اللي حتكفي بداله. يلا يا تالا، بركي بيكون حظك احلى من علي بشوي وبيطلع لك شيء مكون منيح. يا والله انا بحياتي ما عنده يعني تبعت علي. يلا حوزي تالا. okay رينا اسحبي المكون الرابع. بدي هاي زيتون. طيب. wow. لهلا مقبولة البيتزا تبعت رينا لهلا. ان شاء الله ما تنقبل، يعني انا ما حدوق. المكون الخامس لتالا. يلا تالا اسحبي وافتحيها وورجيني اياها على الكاميرا لنقراها نحن وياهم. شو هيدا؟ لبنة. What؟ وين اللبنة؟ ليك اللبنة. حطي لبنة يا تالا. لا. تيني حاجة، يلا رينا. لا لا. شكلها بيتزا تالا بيتزا البندورة أو بيتزا رينا بيتزا الحر. ما حيتاكلوا اثنيناتهم. أمي لا، أنا بتاعتي بتاكل. Okay guys. أنا فنانة بالأكل. أنت فنانة. روحي روحي انت برونوس. فكرني. هلا هيدي منا شطارة، هيدي اللي عم يطلع لكم بالورقة يعني. أنا حظ. بجنن. ايه بطير حظ، حطي حال حاجة. يلا. دور تالا. مكون أي هلا؟ تالا. مكون إيه؟ خامس. ايه. صح. ليه؟ حمص. لا كثير، لا شيء كثير من طيبه. علي طفش معه حق. وين الحمص؟ يي فظيعة فظيعة. لا لكن هني من هالميلة يا تالا، بصير من هون لبنة ومن هون حمص. يلا. يلا دالي. والله انت هيك حظك يا حبيبتي. يا رب. هلا لنشوف انت. طبعا بتشمي. يا رب يطلع على مرة منيحة. لا بس سلحفات انت. يلا. يلا. لسه حطي هون هون، ما تزعبري. شو حاطة شوي؟ لا ما بزعل. ايه يلا. بس يحدي بتلعبي. انا ماني زعبرة، انا هيك حظي حلو. يلا اسحبي المكون الخامس يا رينا. لا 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 لا. جبنة. Oh my god. ايه جبنة، مش موزاريلا بس. ايه جبنة. هاي طيبة هاي. يلا. طيبة. طيبة الجبنة ايه. انا حفوز خلص، انا ما ضروري ناكل مباشر. دي كانت يا مامي. حوش يلا يلا، ما في ما في. يلا المكون السادس. بسكويت. لا تعال، لا شي كتير طلع لنا بسكويت. لا شو هيدا؟ وين هو؟ تفضلي يا حبيبتي. يلا حطي يا حبيبتي. تعال معلش يا ماما، يلا فرفتي هيدي ما هيك. عاوزة وحدة وحدة بس، وحدة بس. اسحبي يا رينا المكون السادس. يخرب بوشتك انت على الحظ، يخرب بوشتك. كتر. انا بحب بس لو طلع لك الصوص يعني هيك كمان ما بتتاكل، انا حاسستها. لا حتتاكل، حتطلع الصوص بالاخر بالخف. لسه عندك 4 مكونات لنشوف. يلا تالا المكون السادس. السادس ولا السابع؟ انا كل شوي بضيع. السابع. فطر، زبطت معك هالمرة. طيب الفطر بقلب الهيدا، بس ما بعرف اذا تالا بتحبه. بتحبي الفطر يا تالا؟ يلا ما تموتي سلامتك. تمام يلا رينا المكون رقم 7. بقلة. بس تنتزع معك القصة. يلا. لا لا طيب طيب. لا يلا حاولي حاولي. يلا اسحبي يا تالا. اسحبي يا تالا. 8. ورجينا بالقلب. صوص بعد شو؟ بس بعد شو اجى الصوص؟ بعد شو؟ الحمد لله. يلا تعالي صوص. ما عرفت رح تدهن تعالى صوص لبنه ودهن حمص. يلا رينا مكون 8. كمان بقلة. حطي بقلة، حطي. راح حظي كأنه حزتك تعالى. ايه شكله. ايه قرفت من البيتزا عشان نعمل. ما عاد اكل بيتزا بحياتي انا. يلا تعالى رقم 9. لسه مكونين يا تعالى. هلا مكون واحد. شوفوا بيتزا تعالى فظيعة. فليفلة. عادي عادي يعني. طيب الفليفلة. حطي فليفلة، حطي. ما شاء الله يا تالا بيتك كثير كثير طيبة. مميزة جدا. طلع أنا طيبة بتشهي. يعني تالا قضت على كل فليفلة صراحة. يلا رينا. دوري. هلا هلا انتزعت معك القصة على الآخر. حطي حمص. يا دوب حطي أمي هون. لا مثلي ولا لا روحي. أمي إلي. خلص هي حرة بتحط كيف ما هي. تدخلت فيكي لما حطيتي شيء؟ يلا حاجة حاجة. آخر ورقة، يلا تعالى، آخر ورقة لتالا. موزاريلا. تعالى حطيت معها بالآخر بس. حطي موزاريلا. يلا يلا. لا بس. رينا آخر ورقة يلا. Oh my god guys، هاللحظة. يلا هلا لنشوف شو النهاية معك. يا الله، حمص حامض. أنا دلع. إيه، وهلا رينا حطت 10 مكونات وطالع حطت 10 مكونات. شوفوا يعني صراحة صراحة يا guys، يعني أنا ما حأشويهم بالفرن لأنه ما بيتاكل ولا بأي شكل من الأشكال، مستحيل. ف نظريا نظريا بالنسبة للمكونات بقدر أحكم من دون ما ندوق لأنه ما فينا ندوق. بالنسبة لبيتزا رينا يعني كجبنة، زيتون، ذرة، يعني المكون بس الوحيد اللي منه مقبول فيها هو الحامض وشوي والحمص، يعني في مكونين بس منهم مقبولين. يعني فيك تقولي مقبولة شوي. هلا بيتزا تالا في عندها الحمص منه مقبول، اللبنة مش مقبول، البسكويت مش مقبول، فعندها 3 مكونات منهم مقبولين ابدا. فلذلك يا guys رينا هي اللي ربحت. تعالى ما تزعلي ماما، بس انت ما الك حظ مع هي رينا، ما عاد تعملي تحدي معها خلص. انت اليوم رايح بعمل لك تحدي مع علي او زوزو، okay؟ يلا هي البيتزا. ايه هلا هي البيتزا تبعتها ما بتتاكل بصراحة، بس انه احسن من البيتزا تبعتي. شوفي معلش هلا ليكي، بس ما ربحت شيء، ما ربحت شيء، بس انت في عليك عقاب. هلا بدك تاخذي عقاب، هلا بنقول لكم شو هو. يلا تعالى، شفتي هذا التخربش كله اللي مخربشه زوزو على الحيط، هذا كله بدك تحطيه وتنظفيه، هذا عقابك. يلا شدي. أمي ما بيروح. ما دخلني، يلا بدك تروحيه، شدي شدي. هون أنا بدي أفهم. شد. لا ما بدي أفهم. إنه أنا شو بدي بهالشغلة؟ ليش أنا قاعد محل علي؟ ما كان النحس من أول ومبين، كنت خليت علي يتعاقب. شو بدي بهالشغلة؟ يلا نصيبي الحمد لله. أنا كنت موسع بطني على البيتزا، هيدي بيتزا طالعة معك انتي وياها، والله لشيلكم دينيكم. هيدي بيتزا.